السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناتكم شهيوة الدنيا ام لوجين. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم مع فيديو جديد ووصفه جديدة اللي هي سلطة الزمن الجميل، سلطة خيزو والليمون اللي كتجي رائعة. اول حاجة غادي ناخذوه هو الخس اللي غادي نغسلوه مزيان وغادي نرقدوه في الماء والملحه والخل وغادي نخليوه واحد المدة، من بعد غادي نسقطروه وغادي نقطعوه رقيق على هذا الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد غادي نجيب واحد الجزره اللي غادي تكون متوسطه، غادي نحكها في الحكاكه الغليظة، وغادي ناخذ البرتقال اللي غادي نقطعو دوائر وغادي نحطوه فوق الجزر على هذا الشكل هذا. من بعد غادي نجيبو الزبيب اللي غادي نرقدوه في الماء وغادي نزيدوه عليه. هنا كنتقطع لي الفيديو ودرت واحد عصير ديال واحد البرتقاله مع شوية ديال القرفه والعسل وغادي نخويه عليهم من الفوق. هذا المقطع هذا تقطع ليا من الفيديو، ما لاحظتش كيفاش تتقطع. غادي نزيد شوية ديال القرفه فوق الشرائح ديال البرتقال على هذا الشكل هذا. من بعد غادي نزينوه بالكركاع وغادي نقدموها على هذا الشكل هذا. كتجي سلطة رائعة ومنعشه. هنا كنوصل معكم نهاية الفيديو مع فيديو جديد ووصفه جديدة ان شاء الله. خليتكم راحة الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعاية الرحمن والى اللقاء.